حياتي. اخذت 10 وسنة اروح هناك لابوي، اعطيه بوسه واقول له: بابا، جيب مكاني طبعا اروح. بابا، الله يساعدك. الو بابا حبيبي. بابا، شلونك؟ الحمد لله، شلونك؟ بابا، كيفك؟ شلونك؟ الحمد لله، شوفوا ماكو شيء، شلونك بالدراسة؟ والله زين. شو بابا، اليوم بابا جبت لك بابا 10 وخذت حتى وردة. خلينا نشوف. وفوق احسنت يا بطل، يعني وردة واحسنت يا بطل. عافية بابا، عافية. هيك اريدك بابا، اريدك تصير 7، ماشي بابا؟ ايه. هاك بابا. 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 اعطيني 1000. اي صار تدلل. والله أنا هم أخذت 10. صار تدلل. وهذا 1000. شكرا. هلا بابا. دلل بابا. إيه، السبب أنا 1000. وبصراحة راح هناك الأسواق، أنا أشتري غير ماما. اليوم أنا راح هناك أشتري هم وأشتري كل شيء. اليوم كل شيء أشتري. يلا، راح أروح أطلع. أبو، السلام عليكم. هذا اشتري، لا اخترنا عصيرات، هذا ابدا، هذا هناك عصير، اخذ واحد. اختار هذا عصير، ايوه اختار هذا. هاك عمو، حطينا ربع، ها حب ربع. ايه. هاك هذا حب. كان هاك عمو 1000، حطينا علاقة. علاقة؟ ايه. هاي العلاقة. خلصت فلوسك. بعد شيء؟ بعد شيء بعد؟ يلا تتزوج اثنين، هسه بالعلاقة يطلع لك اثنين. يا عمي مالا، الله يا وصل السلام حبيبي. يا سلام حلويات، وصل انا معي تاكل. ابو جنة، ابو جنة، هسه اني راح احط اكثر من قاعد انا وياها، لازم انا وياها ناكل راح احط. يمكن اني قاعدة، لا حرامات نايم. هسه شلون لو اكل ولا والله حاكل شوي بعدها بمري. الله كريم. تمام، ابو جنة يا شباب، من يحب ابو جنة؟ خلونا اشتراك. روح ابو جنة. بعدها خذينا. حب، خذينا حب ربع، خذينا عصير بالباكت. هذا عصير طبعا مبروك. بك طلنا جوا تاخذ ايش اخي والله الأربع هدايا. نشوف نشوف الله كريم. السلام عليكم. هاي بعد يمكن أم جنة. نشوف أبو جنة. ما شنو كذب علينا أبو جنة؟ شو كنا شو ما بس أرجع أربح تليفوني جزء أرى شنو هاي ماكو شنو ماكو. خليني هاي أشوف الطعم طيب ولا لا. الله بارد طيب. إذا أنتم عجبكم المقطع خلوا like وقناة تعفير رجال. bye bye.